يوصلكم تدريجاتكم فيديو ديرو في الفيديو هذا غنوفي الوعد ديالي. المهم توعدتكم انني نوصل ل100 ابوني غنحط لكم 3 الحسابات. الا رجعتوا الفيديوهات القدام غتلقاوني قلت هاد الهضره قلتها. واليوم اول حساب غنحطو، ولكن اخوتي كونطرا هاربه راه السكرين ديالو الدراري. المهم الكونط كان عندي في سبيل الله، كان عندي واحد شويه قال لي شيرة بالرجوع الصاد خليني ندخل نقصر فيه اللعيبات كدا كدا. قلت لي ماشي مشكل دخل، ولكن عندك تخسر دياموند ولا شي حاجه ياك. قلت لي راه باغي ندير عليه مسابقه. ما دخل هو، انا باقي ما خرجت طاق طاحت اكيد هويه. المهم انا نحط لكم الكونط بالتاكيد هويه ديالو. لا عرفتو تحلوا ليه تاكيد الهويه وتاخدوه بصحتكم حلال عليكم. اللي ما عرفش يحل تاكيد هويه يكتب غير في يوتيوب ويقلب. المهم كونطرا غير ربحو غير واحد 3 الفائزين معنا. هذا هو اول كونط الدراري. لا من الكاميرا هذه ياك. المهم باقيين 2 كونطات اخرين غادي ناخدهم من عند واحد عشيه. تكون عارفين الدراري انا ما تنسكاميش بزاف، واحد 20 فهمتي. المهم لا ما نذكر سميتو داك التخميس غادي ناخدهم من عنده ولا نستلفهم من عنده. ندير لكم عليهم مسابقه 2 غيكونوا هربانين، اما شرق اوسط اما تايلاند. هاد الكونط هذا تايلاندي يجيكم من الاخر تايلاندي. اما الاخرين غنشوف مع الدري عنده شرق اوسط هذا الشيء شي حاجه زوينه. وعاد باش الناس اللي ما يعرفوش الحظ خداو الكونط جيب لكم هذا الشيء اللي كنهضر عليه دابا كنهضر عليه. هادو شي كونطات اخويا الله يلا صداع الراس. كريمينه صفراء، واحد الكريمينه كانت عنده طايحه في كذا هويه دايره دايزه شي عام وما عرفت شحال. المهم فايته 7 شهور طايحه في كذا هويه، تحيدات لها تاكيد هويه. ديك الكريمينال ما عرفتش باقا ما تبعت. المهم انا دابا غندوي مع الدري، وفيديو الجاي اللي غيتحط دابا شويه غادي نحط لكم التصاور ديال كاع الكونطات اللي باغي يبيعوا الدري، كل واحد مع الاتبين. الدري راه ماشي نصاب تقول لي نصاب ولا شي حاجه. نعطيك واحد المسمى، الدري عشيري. يعني انت ملي غادي تكون تهضر مع الدري راه انا غنكون معاه. ديرها في دماغك، يعني لا نصاب عليك راه غيقولها ليا من الاخر. يعني الدري المهم الدري ثقه، الدري من الاخر الدري ثقه يعني. غنخليكم جروب واتساب اللي باغي يهضر معايا. انا عندي كونطات وهو عنده كونطات ديالو هو غادي نحطهم في الفيديو الجاي. ما غنحطش المرتو كاع ما غنحطها تسينيالا ولا شي حاجه. غادي نحط لكم جروب واتساب فيه نمرتي ونمرتو هو. غادي تدخلوا تما الجروب واتساب اللي غتلقاه دابا في الوصف. الجروب واتساب اللي كاين في الوصف غتدخل ليه تما. اللي بغى يشري من عندي انا النيت بوحديتي ويشري من عندي انا غادي يدوز عندي انا بريفي. بغى يشري من عند الدري غيدوز عند الدري بريفي. يعني فهمتوني دابا؟ ولا كنتي مضعوق نقولش مضعوق شو كنتي خايف دوز عندي، كنتي باغي تشري من عنده وخايف اللي يتنصب عليك، دوز عندي انا ندوي لك معاه وانا نكون وسيط باش نحيدو الشك وداك التخرميس كامل. انا عارفيني كندي الشرق اوسط، انا ما كندي الشرق اوسط. علاش كندي الشرق اوسط؟ ديال خوتي وصحابي واللعيبات فهمتي. ندي اليهودي وما نديش لديالك، نديش ندير المغربي وندي ديال اليهودي فهمتي. انا علاش ما نبغيش يتنصب عليا كما نصبت عليك انايا فهمتي. انا راه عندي كونطي شرق اوسط، والدراري اللي كيصوروا معايا واحد الفيلم راهم عارفين كونطي.
راه الشيطان وفاير باسات وداكشي كامل. ومن بغيتي تنصب عليا داكشي علاش باش تنصبش على صحابي المغاربه اولا خوتي المغاربه، واخا المغاربه كاملين كيسكاميو في المغرب. المهم ما علينا، داكشي التفاصيل كامله راكم سمعتوها. الجروب واتساب لتحت اللي بغى يتواصل معايا يشري من عندي انا، جروب واتساب اللي بغى يشري من عنده حتى هو. تقلبت لي الهضره. المهم هاد الكونط هذا ديفيتي كيدا هويا غادي والله ما عرفت واش نحطو ليكم. المهم قولوا لي في التعليق واش نحطو لكم في فيديو جاي مع الكونطات ديال الدري اللي غنصورهم، ولا نحطو ولا نبيعو لشي واحد شحال ما بغى. انا عندي زيت ناقص، نعطيه فابور. هادشي انا صافي معرقه، انا عارف راسي غادي. المهم داكشي علاش بغيتي تشريه دوز الواتساب من احسن شريه. علاش؟ حيت بنادم غيزرب عليه 100 واحد غتخاطف معاه. راه بنادم تتوصلوا النوتيفيكاسيون تيدخل هو الاول باش تعرفها. داكشي علاش الناس اللي باغيين يشريو اي ثمن غتلقاو مرتي في الوصف. هاد الكونط هذا اي ثمن بغيتو غتلقاه في الوصف. الله يجعلك تولي تا درهم. خودو عدينا زيد ناقص هاد الكونط هذا، فهمتوا؟ غير باش تفادى ديك اللعيبه ديال يزربوا عليا او لا انا ما ربحتش، فهمتي؟ باش يربح كلشي، فهمتي؟ يعني اللي غيدوز عندي راه دعت قلبت لي الهضره وعييت من الصباح انا كنتحرك. راه دويت لكم على كلشي. جروب واتساب في الوصف اللي باغي يشري وباغي يتواصل معايا، واللي باغي يشري من عند الدري يدوز عندي انا بريفي في جروب واتساب. والكونطات راه غنحطهم في فيديو الجاي اللي باغيين يشريو، ومسابقات راه غنديرهم. انا غناخد من عنده 2 كونطات غنحطهم ليكم، وهاد الكونط هذا رديتو انا عندي زايد ناقص، فهمتي؟ قليلا غنقول لكم بيس اند لوف. طولت عليكم الهضره 7 دقائق وانا تنعاود نفس الهضره. شتشي سمحوا لي. الله يعاونكم.